السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيتكم على خير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد من ماغازان كونفور اند اليغونس، فيديو سبيسيال للناس اللي طلبوا مني يشوفوا يعني لي زارتيكل هكا كيفاش كيجيو في اللبسه. ديجا ما شاء الله راه وريتكم كاع لي ديزاين اللي دخلوا البارح في اللايف، مي غنحط لكم فيديو خفيف ظريف تشوفوا فيه لي زارتيكل بيان سور كيفاش كيجيو هكا متناسقين وملبوسين. خليكم معايا اكيد. نبدا معكم البنات باول كولور. شوفوا لي البليغه كيفاش جات مع البوشيت، شي حاجه توب اكيد. وندوزو لي زوطخ كولور وندوزو لكم لثاني كولور. شوفوا لي الكري كيفاش كيجي راقي جدا. هذا راه بلو كري البنات، شو واحد اللون خطير واللي دابا اصلا دارج على الموضه. هاد اللوينات كيجيو فنيونين. وندوزو لاوتر كولور لون اخر. شوفوا لي الفيغ انيس حتى هو ما شاء الله كيجي زوين في التناسق اكيد مع البليغه والبوشيت. بالنسبه للثمن البنات، البوشيت نورمالمون 120 والبلغه 270 درهم، 170 درهم البلغه والبوشيت 120 درهم. مي اللي بغاتهم بجوج اونصومبل نخليهم ليها بجوج ب 270 درهم، ريدكسيون ديال 20 درهم على لونصومبل كامل. شوفوا لي البنات الجوموطار حتى هو كيجي ما شاء الله انيق جدا، دائما في اطار التناسق بين البوشيت والبليغه. شوفوا لي البنات لا كولور فير فونسي الخزي حتى هو ما شاء الله كيجي انيق جدا وراقي. وندوزو لي زوطخ كولور باش هكا تعرفوا شنو اللوينات اللي متوفرين هكاكم اونصومبل البوشيت مع البلغه. وندوزو لهاد لا كولور البلو ما شاء الله. البلو راه فيه بزاف ديال الدرجات كيف شفتوا ديجا في الفيديو. دوزنا لكم داك البلو اللي غادي الكري، كاين البلو فونسي وكاين البلو غوار ما متوفرش عندنا دابا في هاد لا فيديو حيت مازال ما جبتش البوشيت ديالو. مي كيف قلت لكم البلو راه فيه بزاف ديال الدرجات عندنا متوفر في المتجر. وندوزو لان نوتر كولور بنات لا كولور نوار. شوفوا لي البوشيط البنات نعطيكم تفاصيل اكثر. راه كتجي بالنسبه للبوندولير كتجي طويله وقصيره هكا، وبالنسبه للحله ديالها شوفوا ليا شو البوشيط زوينه هكا سامبل وكتجي زوينه وانيقه. سيرتو دابا عندنا ما شاء الله قريب العيد والجليبات وداكشي سبيسيال. جبنا لكم هاد الكوليكسيون. ها نتوما دابا ها هي البوندولير كيفاش كتجي طويله. شو يعني هاد لي زونسومبل سبيسيال بمناسبه ديال هاد الشهر الكريم والعيد ان شاء الله الله يجيبو على خير. وندوزو لاخر كولور. وندوزو اكيد لاخر كولور الكراميل ما شاء الله كتجي كتحمق. شوفوا لي البنات لا كولور كراميل. وكيف قلت لكم مرحبا بيان سور راه البليغه متوفره من 37 ل 41 والبوشيط راه كاينه كيف شفتوا في 8 ديال اللوينات، 8 ديال اللوينات. واكيد ان شاء الله الا كان عليهم اقبال نوفرهم لكم حتى في لوينات اخرين. بالصحه والراحه. اي وحده خدات اي ارتيكل من ماغازان كونفور اند اليغونس ومرحبا بكم دائما معنا. ندوزو لديزاينات اخرين اكيد حتى هما غنخليهم لكم فيديو هنايا. دال اكثر من رائعه ما شاء الله ومتوفره في عده الوان. شوفوا لي لا كولور نوار كتجي خطيره في اللبسه البنات وكتبقى غير 120 درهم. خليكم معايا اكيد نوريكم لي زوطخ كولور. ولا كولور جو موطارد راقيه ورائعه اكيد. وندوزو لا كولور بلونش حتى هي كتجي خطيره البنات في اللبسه. وعندنا هنايا لا كولور بيج والثمن كيف قلت لكم غير 120 درهم. وندوزو لي زوطخ كولور. لا كولور بلو روا ما شاء الله حتى هي كتجي انيقه وراقيه اكيد. شوفوا لي الديزاين وشوفوا لي لا كولور. الديزاين ديجا كيف عارفين لا توندونس كتجي في ديك لا فورم كاري من القدام ولا شين. لا كولور بلو جين حتى هي ما شاء الله كتجي راقيه وانيقه ومتوفره اكيد في هذا الديزاين الاكثر من رائع. لا كولور فيغ انيس اللي هي لا توندونس غنختموا بها اكيد هذا الموديل اكثر من رائع. نتمنى انه يكون عجبكم. واكيد لي بوانتور راه متوفر فيه من 37 ل 41. شوفوا لي البنات هاد الديزاين اكثر من رائع. هاد لي غورج اللي كيجيو هكا طالون بوانتو ديزاين لا سيميل كيف كتشوفوا كاري من القدام كتجي في هذيك لاشين كتحمق البنات. ديزاين زوين بزاف والثمن كيبقى غير 140 درهم. متوفر من 36 ل 40. عندنا هنا لا كولور فيغ انيس وعندنا هنا لا كولور بلونش اللي ما شاء الله كتجي انيقه جدا.
لا كولور البلو ما شاء الله راقيه جدا. هاد لا كولور لا طوندونس البنات هاد لا سيزون. وندوزو لاوتر كولور. عندنا لا كولور موف اللي ما شاء الله لا طوندونس هاد لا سيزون، حتى هي راه متوفره في هاد الديزاين البنات. اللي بغاتها بيان سور مرحبا و100 الف مرحبا. وندوزو لاوتر كولور. شوفوا لي لا كولور نوار، حتى هي ما شاء الله كتجي زوينه بزاف في اللبسه. ديجا النوار راه سيد الالوان ياكو. ندوزو لديزوطر كولور. شوفوا لي البنات لا كولور روز ما شاء الله كتحمق راقيه اكيد. ندوزو لاوتر كولور ياك. مازال باقي لوينات اخرين، باقي البيج. ونختموا لهاد الديزاين بلا كولور بيج اللي حتى هي ما شاء الله كتجي زوينه بزاف في اللبسه. وبصحه والراحه لاي وحده خدات هذا الموديل. ومرحبا بكم اكيد. شاق ليميل اكيد ما نسيناكمش. جبنا لكم هاد الديزاين الاكثر من رائع اللي هو صيفي اكيد، وكيجي كيف كتشوفوا محلول من السبعان. ديزاين راقي وبيان سور فيه ثمن زوين غير 130 درهم. بالنسبه للكولور المتوفره فيه كاين الكراميل، وكاين عندنا لا كولور بلونش حتى هي ما شاء الله كتجي انيقه وراقيه. ندوزو لا كولور بيج في نفس الموديل دائما، حتى هي كتجي زوينه في اللبسه. وراكم عارفين ديجا البيج راه من لي كولور اللي كيجيو مع كلشي. شوفوا لي لا كولور اورانج حتى هي ما شاء الله لا طوندونس هاد لا سيزون، يعني من الالوان اللي دارجه على الموضه ديال هاد الفصل. وندوزو لاوتر كولور. لا كولور نوار اكيد حاضره معنا وبقوه في هذا الموديل. شوفوا لي الديزاين كيفاش كيجي اكثر من رائع. وندوزو لاخر لون اللي باقي معنا لا كولور جون موطار. وختامه مسك. ونختموها بهاد لا كولور اللي كتجي واعره بزاف، لا كولور جون موطار. وهو اخر لون في التشكيله. بصحه والراحه. شوفوا لي البنات هاد الديزاين الاكثر من رائع راه متوفر في متجر كونفور اند اليغونس وفي عده الوان ديميل كيجيو هكا محلولين صيفيين. كتجي فيهم هاد البغاسلي هكا بلا زيستراس. الثمن كيبقى غير 130 درهم. وكيف قلت لكم في عده الوان اكيد نوريهم لكم. متوفر عندنا الجون موطارد في هذا الديزاين. ديجا شفتوا البيج، هنا لا كولور جون موطارد. ومتوفر عندنا لا كولور بلو حتى هي كتجي زوينه في اللبسه. ومتوفر اكيد حتى في لا كولور نوار حتى هي كتجي زوينه البنات في اللبسه. وكاين لا كولور كراميل البنات حتى هي كتجي زوينه في اللبسه. وكاين عندنا دي زوطر كولور باقي متوفرين. لا كولور روز حتى هي نوريوها لكم. ها نتوما البنات لا كولور روز كيف قلت لكم حتى هي متوفره في هذا الديزاين. لا كولور موف جو بونس اخر لون بقى عندنا في هذا الديزاين. نتمنى انه يكون عجبكم. والثمن غير 130 درهم. لي بوانتور متوفرين فيها كاع لي بوانتور. مرحبا بكم.